Hi guys، كيفكم؟ اليوم رح نلعب Roblox مع برج الجحيم. رح اترك لكم، طلع هنا، هنا رح احكي لك، هنا في اشي علم اسمه اخرائيل، ادعسي عليه. هيا امسح رجلك قبل اللعب. والله اللعب اللي عامل اللعبة والله انك كفو. والله العظيم ممنوع يعني نحط جراثيم عليه. يه كفو كفو كفو. Okay، هي شو قاعدة بتلعب طبعا يا جماعة، عشان هيك الباركور صعب، بس انا مرقته هذا والله. صفر لصفر من الدقايق ولسه بتلعبي. Oh my God. ما صعب، فيش صعب منه. لانه انا اول مرة بلعب هذا. هي اول مرة بتلعب هذا الباركور، بس انا لعبته في حساب لإلي مثل ساكورا، حساب إلي ساكورا في Roblox. في وحدة ضبطتها. اسمعي، نزليه مثلا مهكر، تقدري تنزليه مهكر. ايه موجود والله، والله موجودة. فوت مع بالبيوت. بس خلينا نلعب مع برج الجحيم. بس انا عندي رح ادخل مع بساكو، رح ادخل يا جماعة حسابي في ساكورا. Okay ساكورا، في إلي حساب بساكورا. Okay يا جماعة، so اني رح انا رح اصور في المصور الثاني اللي هو بيصور الشاشة الرئيسية، و bye bye.